عسلامة سامسونج وعسلامة الناس الكل كيما نراو هنا لو جالكسي نوت 9 مازال فيه 2 جور في البريكوموند نتاعو بور بروفيتي دو كاسك كي ومع لو تريبي بيسكو اليوم ولينا نجمو نستعملو السمارت فون نتاعنا ا ديسونس وناخذو اتصال. الفيديو هذا باش تكون سبيسيال ديبالاج باش نحكيو شنو فما في وسط الباكي نتاع لو جالكسي نوت 9. الفيرسيون اللي عندي هنا تكون بلو اوسيون هذاك علاش نلقى عندي انستيلي جون كيما نرى الفيل هنا. دونك الباكي يجي كيما هكا ونلقاو فيه لا فيش تكنيك تري ريش وفيها برشا حاجات نجمو نحكيو عليهم ا لا فان دو لا فيديو. دونك نشوفوا مع بعضنا شنو فما في وسط السمارت فون هذايا في وسط الباكو بليتو. فوالا on va le faire sortir la petite bête. donc قبل نلقاو البتي باكي هذايا اللي فيه البين الصغيره اللي نجمو نخرجوا بها الكارت سيم تاعنا. par la suite نلقاو زاده في وسطو الجيد utilisateur اللي هو هذا نحطوه هذا على جنب ونخرجوا لا بتيت بيت. فوالا هذا هو لو جالاكسي نوت 9. يجينا avec un contour fait en aluminium de série 7 très résistant. personnellement باش نجربو donc vraiment il est très résistant. والقدام ولتي نلقاو البروتيكسيون غوريلا جلاس 5 اللي تحميني من اغلب الانواع نتاع التخبيش. نحطوه على جنب السمارت فون نتاعنا ونشوفوا شنو فما في بقيه الباكي هذايا. نلقاو لو شارجور رابيد شارجور سيكتور هذايا. qu'est-ce qu'il a comme particularité الشارجور هذايا؟ دونك ينجم يشارجينا السمارت فون نتاعنا نص ساعه في يطلع حتى 50% في نص ساعه. وينجم زاده في 10 دقائق هكاو يخلي لي سمارت فون نجم نستعملو لمده 4 سوايع. دونك الشارجمون فريمون رابيد في 10 دقائق الاولانيين ومن بعد في نص ساعه ينقص شويه الرابيديتي وفي البقيه يكمل يشارجي عادي هكا باش ما يهلكش الباتري وما تسخنش برشا. هنا نلقاو عندنا ان ادابتاتور او تي جي دونك يو اس بي عادي لهنا يحولها لي يو اس بي تيب سي. نلقاو عندنا فوالا لهنا ادابتاتور يحول لي من اليو اس بي تيب بي لليو اس بي تيب سي. اذا كان عندي كابل قديم ولا حاجه نستعمل نجم نستعمل. لهنا نلقاو عندنا دونك لي فاموز ايكوتور اكاجي اللي بور بروفيتي بلينمون من لي زيكوتور هذوما لازمك تحط سورس نتاع كاليتي قويه برشا كيما الفلاك ولا غيره من الكاليتي المعروفين نتاع الموسيقى. بريف دونك هنا هذا ليكوتور اكاجي نتاعو. هنا فما لي زومبو دونك اللي هما تنجم تبدل بيهم لي بارتيون بلاستيك هذايا اللي تجي وسط الاذن بيسكو الاذنين نتاع العباد ماهمش كلهم فرتاي. دونك تلقى دي تاي ديفيرونت في وسط البتي ساشي هذايا. نلقاو عندنا زاده البانس الصغير هذايا اللي نخرجوا بيه لي بو نتاع ستيلي. دونك ستيلي نتاعنا اللي هو هكا الاسبان نتاعنا هوب تشد كيما هكا البو هذاك تخرجوا وتبدلوا افيك دو زوتر كيما عندي لهنا عندي دو ريشونج اذا كان هذا تكسر ولا صارت له حاجه. par la suite شنو نلقاو اخر عندنا موجود لو كابل اللي نجم ناخذ بيه لي دوني من السمارت فون نتاعي للبي سي ولا غيره من السوبور نتاع ستوكاج ولا نحب نقللهم. اي سينون الكابل هذايا هو كي بيرمي باش نجم نعمل شارجمون رابيد. اذا كان على الكابل هذا شارجور ما عادش يعطينا شارجمون رابيد لازمك ان اوتر كابل اوريجينال من عند سامسونج. puisque on parle du Galaxy Note 9 والبارتيكولاريتي نتاعو اللي هي ستيل نتاعو يمشي بالبلوتوث. بور ايفيتي تكون الفيديو نتاعنا طويله باش نستعمل الجالكسي نوت 9 نتاعي انا بيرسونيل باش نوريكم كيفاش نجمو نخرجوا كاميرا ولا غيره من لي زابليكاسيون rien que avec un clic على البوتون اللي موجود في السبان نتاعنا. نعمل كليك لون كيما هكا فوالا. هنا نعملوا سيلفي مع لو فامو جالكسي اس 9 بلس اللي قاعد يصور فينا توا والميكرو رود اللي مربوط بيه. نعملوا دو كليك يقلب لنا الكاميرا دورسال كيما نراو هنا. دو كليك يقلب لنا الكاميرا القداميه اي بي ناخذ سيلفي نتاعنا. هذه تكون ديستانس نتاع ستيلي يكون بعيد على السمارت فون entre 10 et 14 متر حسب ما جربت انا هكا. دونك كيبدا اسباس اوفير يوصل حتى ل 14 متر. فوالا دونك كيفاش تفعل الخاصيه هذيا تمشي البارامتر نتاعك نتاع ستيلي فوالا تيليكوموند اسبان ندخل هنا المنيو هذا. انا نعمل كاميرا نجم نعمل جاليري نجم نعمل انجسترو فوكال اي بلان دوطخ شوز. انا بيرسونيلمون نستعمل برشا في الباوربوينت بالحكايه هذيا باسكو نعمل ان كليك يتعدى لي الديابو اللي بعدها دو كليك يرجع لي الديابو اللي قبلها وقت اللي نعمل اون بريزونطاسيون.
نرجعوا ستيلي في بلاصتو ونحكيو على الفيش تكنيك القوية متاع لو بتي مونستر لو جالكسي نوت 9. بريف l'écran نتاعو يكون 6.4 بوس سوبر اموليد اتش دي ار، يعني l'écran هذايا وهو بطبيعته كلاسي لو ميور اكران في الموند نتاع لي سمارت فون الكل، اللي كابابل باش يخليني نرى البلايص الظلام يوضحهم لي يوليو فيهم اكثر ديتاي واكثر كولور. البلايص اللي فيهم برشا ضوء كيما انت تنظر للشمس ما تراش الديتاي نتاع الشمس، هو بالعكس يخليك ترى الديتاي نتاع لي سورس نتاع لوميير القويه. هذه هي الاتش دي ار، هاي دايناميك رانج، اللي تحسن لك في الكاليتي وفي الديتاي نتاع التصوير وقت تكون الدنيا ظلام والا الدنيا ضاويه في وسط ليكرون تاعك. وحتى كان تتفرج في فيديو ماهيش مسجله بالاتش دي ار تنجم تعمل اوبتيميزاسيون الفيديو نتاعك وتتمتع بكاليتي عاليه برشا. الريزولوشن تاعها اللي هي كواد اتش دي بلس. نذكروا كواد اتش دي شو معناتها؟ معناها 4 مرات قد اتش دي، مرتين قد الفول اتش دي. يعني العباد اللي تحكي بالكاتكا وتحكي بالكا وغيره، هذايا الكاليتي نتاعها 2 كا. 2 كا في اكران صغير كيما هكا معناتها كوم سي تتفرج على كاتكا في اكران كبير. اي بوي نلقاو عندنا اون اباري فوتو دورسال فيها 2 موديول، زوز يكون فيهم 12 ميجا بيكسل. برشا عباد يقول لك 12 ميجا بيكسل في تليفون بريميوم كيما هكا شويه، او فات لا ما يلزمكش تشوف العدد نتاع لي بيكسل، ما يلزمك تعرف اللي لي بيكسل هذوما كبار برشا وياخذوا لك ديتاي عالي برشا في وسط التصاور نتاعك. بريف دونك لي دو موديول هذوما يكونوا زوز ستابيليزي اوبتيكال ايماج ستابيليزيشن، دونك ستابيليزاتور اوبتيك ديماج اللي يخليني نجم نعمل تصاور وقت اللي حتى انا نتحرك ولا غيره من لي موفمون اللي نتاع سبور ولا اي حاجه اخرى، تخليك تنجم تاخذ تصاور يكونوا واضحين ما يكونوش فلو. باغ لا سويت عندي اسرع اوتو فوكس في العالم في ليزاباري فوتو الكل، بيسكو هنا نستعمل في التكنولوجي دوال بيكسل، اللي كل بيكسل مقسوم على زوز وكل بيكسل تركز لي على لوبجي ولا سوجي اللي نحب نصوره، وهكا في ساعه ما تلقى الميزو بوان بارفيت باش نجم تاخذ لي التصويره نتاعي. ما ننساوش لوفرتور نتاع الديافراغم نتاع لوفرتور نتاع لوبجيكتيف نتاعنا اللي تكون فاريابل من 1.5 لل اف 2.4. 2.4 نستعملوها في النهار وقت اللي نحبوا نعملوا بيكي نتاع لي كولور يكون واضح وكيليبر باهي في التصاور وقت تكون شمس زرقاء. وفي الليل نحطوا الاف 1.5. بيرسونيلمون صورت بيه تصور في الليل يعطيني ديتاي عالي ويعطيني دي كولور زاد اللي ما كنتش نراهم لي كولور هذوما دوتر اباري فوتو. سوبر سلو موشن هي لو مود اللي يخليني نجم ناخذ جوسكا 960 ايماج بار سكوند باش نعمل دي فيديو فيهم غالونتي مزيان برشا، دي غالونتي كوبي لو سوفل اللي يخليني بالسمارت فون هذايا وفات نجم نتفوق حتى على الجالكسي اس 9 بلس اللي هو اس 9 ولا اس 9 بلس الزوز عندهم نفس الموديول الاولاني نتاع الكاميرا اللي بالنوت 9 بلوتو نجم ناخذ اكثر وقت في السلو موشن نتاعي. لاباري فوتو فرونتال تكون 8 ميجا بيكسل افيك ان اوتو فوكس، ويكونوا لي بيكسل نتاعها كبار برشا ياخذوا لي برشا ديتاي كسوا في النهار ولا في الليل، وهكا التصاور نتاعي في السيلفي يكونوا مزيانين على الاخر. لي سكانر نلقى عندي دو كابتور لهنا، دونك الكابتور ايميتور نتاع انفراروج، وعندي لاباري فوتو اللي تاخذ لي ديتاي نتاع ليريس بعد ما تعكس عليها الانفراروج، وهكا يتحل السمارت فون نتاعي اونيكمون ليا انا هكا. والحكايه هذه تكون سيكوريزي اكثر حتى من لومبرانت ديجيتال. الاسبين كيما كنا نراو فيه بلوتوث ويتشارج الاسبين نتاعنا، دونك تخليه جوسكا 20 سكوند 40 سكوند جو كخوا في وسط السمارت فون نتاعنا، اللي يعطيني نص ساعه كامله من الاستعمال والا 200 كليك على البوطون هذا وقت تستعمل البلوتوث نتاع الاسبين نتاعنا. 128 جيجا دو ستوكاج انترن، وتنجم نزيدهم حتى 512 اخرين ستوكاج، وهكا تفوت 600 جيجا دو ستوكاج في وسط السمارت فون نتاعك. ما نسيوش عندنا 15 جيجا دو ستوكاج غراتوي من عند سامسونج في الكلاود نتاعها. الحاجه اللي فيهم باهيه لهنا ال 15 جيجا هذوما اللي تزلك حتى لي بارامتر نتاع التليفون نتاعك، السونري نتاعك والاغير بلان وبالطبيعه التصاور نتاعك، وتزلك لي بارامتر واي فاي نتاع البلايص اللي كونكتيت فيهم الكل. يعني التليفون الجديد نتاعك كي تعمل عليه سينكرونيزاسيون بالكلاود هذا، البلايص اللي قعدت فيهم انت الكل وكونكتيت على الفي هذاك تلقاهم في التليفون نتاعك الجديد، وغيره من لي زوتر بارامتر كيما الجورنال دابيل ولي ميساج نتاعك وبرشا حاجات اخرين. ستيريو سبيكر دونك هما لي دو زو بارلور اكا جي من عند سامسونج، نلقاو البارلور يجينا اللوتر هنا ودوزيام يجينا الفوق لهنا، يعطيونا بويسونس مره فاصل 4 اكثر من نوت 8، وفي نفس الوقت احسن كاليتي برشا بيسكو مصنوعين من عند اكا جي. ونذكر الجروب اكا جي جروب ارمان كاردون كله شريته سامسونج، دونك ولات في ميزون. دونك اكا جي لي زو بارلور هذوما ولاو في ميزون من عند سامسونج.
Par la suite, les écouteurs هذوما ولا les haut-parleurs هذوما pour profiter pleinement منهم لازمك تحط ريزوليوشن عالية في الصوت يعني فيرسيون فلاك والا هاي ريزولوشن تلقاهم كلكو فيديو منهم على يوتيوب باش نجم تسمع الكاليتي بالحق pour profiter pleinement معناتها من les écouteurs هذوما. شنو عندنا اخر يعني نلقاو عندنا 4000 ملي امبير في الباتري. بيرسونيلمون السمارت فون هذايا وقت اللي استعملته شدني نهار ونص بعد ما تكون الكاتجي محلوله وتفرجت فيديوهات ولعبت فورتنايت ولا ببجي. هما معروفين لي جو فيديو هذوما فيهم ريزولوشن عاليه وفيهم زاده كونسوماسيون كبيره للانرجي بويسكو كلهم في اون 3 دي و تري ريال لي جو هذوما بزوز. السمارت فون نتاعنا يتشارج رابيدمون كيما قلنا بكري ويتشارج سون فيل زاد ويلي بروتيجي كونتر الغبره والماء. عنده un certificat اسمها International Protection 68 دونك بروتكسيون انترناسيونال ضد الغبره وضد الماء. اذا كان تحلك في الماء وقت اللي تغسل في يدك والا تبلك وقت اللي تحكي في الشتاء والا تحلك في بيسين تقدر السمارت فون نتاعك من غير ما يصير له حتى شيء بيسكو لي بروتيجي ما يدخلش في الماء في وسطه. Bref, je vous remercie pour votre patience et à la prochaine vidéo. Bye bye.